عالسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديدة. أول حاجة نحب نشكركم على التفاعل اللي موجود دونك فيا انستغرام فيسبوك لاشين يوتيوب نتاعي. دونك أنا فرحانة برشا لي لو نومبر دو بيرسون كي سويف لي زابوني كثروا برشا. Je suis très heureuse. donc les vidéos اللي نعطي فيهم قاعدين يفيدوا فيكم. على ذاك اليوم خممت فيكم انا يجوني برشا ناس للكابينه يعديو عندي، لكن اليوم الفيديو نتاع اليوم باش نخصصها الناس اللي ما جاونيش وقاعدين يعملوا في ريجيم وماهوش قاعدين يضيعوا في الميزان كما هما يحبوا والا غالطين. حبيت نخصص لهم اليوم فيديو في اللي انا كما حكيت معناتها نشوف لي ديفو اللي الناس يقوموا بهم يوميا وقت اللي يقوموا بحميه. donc j'ai réuni des conseils à faire et à ne pas faire pour gagner du temps, à perdre du poids, sans rester trop dans la difficulté de l'incompréhension. Donc, نعمل عليكم باش تشوفوا la vidéo, نعمل عليكم pour la partager aussi. اللي عنده قريبه ولا خوه ولا حد من عائلته ولا من أحبابه يعمل في ريجيم وقاعد غلط، بربي informez-le et faites passer le message. كيف العادة si vous avez des remarques, des sujets اللي تحبنا نحكيو فيهم ou quoi que ce soit, laissez les commentaires en bas de la vidéo. On tiendra compte, راهو أنا et toute mon équipe, on lit tous les messages que vous nous laissez et on essaie d'y répondre dans les meilleurs délais. Des astuces pour perdre du poids plus vite. C'est vrai que باش اللي يعملوا في لي ريجيم انا نشوفهم في الكابينه يجيوني وفما اللي ما نشوفهمش بالطبيعه. c'est une vidéo surtout للناس اللي ما نشوفهمش pour donner des astuces pour perdre du poids. خاطر il y a tellement de régimes, tout le monde a envie de perdre plus vite, de gagner du temps, mais quand même fama des erreurs à ne pas faire si on veut atteindre ses objectifs. Donc pour gagner du temps, il y a des choses à faire et des choses à ne pas faire. Alors, à ne pas faire, c'est faire sécréter l'insuline. اليوم دراسات الكل ظهرت أنه معناتها السمنة تساوي ارتفاع الأنسولين في الجسم. donc par conséquent إذا كان ما نحبوش نسمنوا ما يلزمناش ناكلوا ماكلة اللي تخرج وتعمل إفراز الأنسولين. دونك يلزمنا باش نبعدوا على الموضوع هذايا، يلزمنا ما ناخذوش المواد اللي فيها الفرينه البيضه الكل واللي فيهم السكريات، خاطر هما اللي يكونوا سبب في ارتفاع الانسولين في الدم et par la suite une prise de graisse. مانيش باش نطول في الموضوع هذا بما انه فما d'autres vidéos اللي حكيت فيهم على الانسولين en particulier وعلى tout ce qui concerne le métabolisme des glucides. mais quand même ماذا بيه انسان يعمل فيه ريجيم وقاعد ياكل في ماكله تخرجوا في الانسولين راهو قاعد يضيع في وقته ومش باش يلقى النتيجه اللي هو يتمناها. donc éviter les hydrates de carbone raffinés وزاد حاجه اخرى ne pas associer les protéines et les glucides. كما مثلا ان همبرجر تلقى فيه اللحم وفيه الخبز والا اللحم مفروم معناتها مقلي مع فريت. donc chaque fois qu'il y a une sandwich كيف الساندويتش تلقى فيه الخبز اللي هما سي دي hydrates de carbone مع فيه وسط اسكالوب ولا ضم ولا حاجه. donc chaque fois qu'il y a une association protéines-glucides, donc on a de fortes chances d'avoir une sécrétion élevée d'insuline. Alors, pour ce qui est à faire, le contraire, donc pour atteindre les objectifs plus rapidement, il faudra encourager le glucagon. Le glucagon, il est un hormone مضاد للانسولين. donc qui dit glucagon dit ma sœur على خاطر وقت اللي ما ناكلوش ما عندناش الانسولين، عندنا plutôt le glucagon. donc كيفاش نجم معناتها on encourage si vous voulez la sécrétion de cette hormone, par exemple avec le jeûne intermittent. le jeûne intermittent اللي هو ما ناكلوش برشا مرات في النهار، c'est-à-dire ثلاثة وجبات في النهار وبلاش لومجه بيناتهم، معناتها فطور الصباح فطور القايله وعشاء الليل وما ناخذوش اللومجات اللي هما يكونوا سبب في افراز الانسولين. والا 2 repas par jour c'est largement suffisant. il y a énormément de pays تلقى الريتم نتاعهم ياخذوا un bon petit déj et un déjeuner dîner مره واحده وما ياخذوش بلا وقت. donc le jeûne intermittent c'est-à-dire ما ناكلوش tout le long de la journée. هذاك هو واش معناتها donc en faveur de la sécrétion de glucagon.
حاجه ثانيه ما يلزمش لي كربوهيدرات يعني لي جلوسيد يكونوا بكثره، ماذا بينا يكونوا تحت 20 غرام في النهار. وكيف عندي فيديو حكيت على الشارج جليسيميك وعلى الكميات اللي نجموا نستعملوها في النهار باش ما نفوتوش معناتها لا كونتيتي دو ديدرات دو كربون توليري اوتوريزي اللي باش ما نوقعوش في ارتفاع الانسولين اللي كان يكون اكثر منهم. حاجه اخرى دونك باش نكونوا معناتها بور غاني دو طون il faut aussi élever son taux de potassium. بعباره اخرى ناكلوا برشا خضر، بما انه البوتاسيوم موجود في الخضره دونك كي نقولوا الانسان في ريجيم يلزم ياكل برشا خضره سي سورتو بور لا بريزونس دو فيبر بالطبيعه مي سورتو بور لا بريزونس دو كالسيوم اللي هو مضاد لافراز الانسولين. كي نحكي الخضره الخضراء الملونه ما عدا البطاطا اللي هي ماهيش في عائله الخضره. دونك بور افوار ان جون انترميتون il faut éviter les repas fréquents. يعني منشير احنا نحبوا نرتحوا لاباري ديجستيف اي سورتو لو بانكرياس باش ما يقومش بافراز الانسولين. ما لازمناش ناكلوا برشا. نسمع في حميات يقولوا ناكل 5 مرات في النهار 6 مرات في النهار، راه مش منصوح بها اذا كان احنا نحبوا نفقدوا الوزن. مانيش نحكي على خاطر الكالوري طالعه ولا ناقصه، يعني مش حكايه ايبر كالوريك بالطبيعه هذيك عندها معنى، لكن سورتو بارابور على سيكريسيون دانسولين. الغله زاده الغله تدخل في ال 20 غرام تاع لي زيدرات دو كربون. الا كان ياكلوا برشا غله سي با لو ميور مويان دو بيردر دو بوا، على خاطر معناتها الا كان ياكلوا برشا سكريات معناتها باش يكون مضاد للنتيجه اللي احنا نحبوا نخلطوا لها، وخاصه سو فورم دو جو دو فروي. على خاطر الا كان نجموا نتحكموا في كميه الغله كي ناكلوها كعب ما نجموش نتحكموا فيها وقت اللي تكون معصوره، خاطر نجموا نشربوها بسهوله ونفوتوا الكميات المعقوله. بالطبيعه في الغله فما غله خير من غله، وحكيت زاده قداش من مره في لي زوتر فيديو على انواع الغله، على لا شارج جليسيميك نتاعهم، على الاندكس جليسيميك نتاعهم. وي ما يسمنوش الا كان يكونوا في كميه صغيره، مش بعد الفطور بعد العشاء في جو في سموتي في الصباح في العشيه بعد سبور قبل ما نرقدوا. يعني انا نشوف هذا الكل راني نتكلم فيكم على خاطر في العياده نتاعي يجيني برشا آراء برشا ناس ويعطوني برشا أفكار ونشوف العادات الغذائية نتاعهم. على هذاك حبيت نعمل الفيديو هذايا للناس اللي ما يزورونيش باش يعرفوا كيفاش يتحصلوا على معناتها البيوت معناتها اللي يحبوا يخلطوا من غير ما يقعدوا يطلوا ولا يسمعوا في دي كونتراديكسيون سور انترنت. اي بيان ايفيدامون الكحول، يعني اي انسان مدمن ولا يشرب الكحول ماهوش باش ينقص في الميزان على خاطر ils font sécréter l'insuline, ils sont très riches en sucre et de surcroît ils sont absolument mauvais pour la santé. معناتها هما مضادين للصحه، واحنا ديما نحكيو على الماكله معناتها الصحيه التغذيه الصحيه، يعني الكحول ما عندهمش بقعه في الاكلات الصحيه. حاجه افير دونك هذوما à ne pas faire. Ce qui est à faire بربي gardez les lipides dans votre menu. قداش من انسان يجيني يقول لي نعمل في ريجيم نحيت الزيت نحيت اصفر العظمه ما عادش ناكل كان بلون دو بولي نحيت الشحومات الكل، راهو غلط. اللي يسمن هو المواد اللي تقوم بافراز الانسولين اور لي ليبيد. وعندي كذلك فيديو حكيت عليهم لي ليبيد العائلات الكل انهم الباهين وانهم المتوسطين ما فماش خايب دون تو لي كات فيغور. دونك لي ليبيد سون نوتر فيزافي دو لانسولين ما يطلعوهاش. دونك بالعكس وقت اللي ناكلوا سلطه ولا ناكلوا اون فياند كي ني با تري ماغر on a plus de chances de maigrir parce que on va être معناتها باش نشبعوا على خاطر كمان هما يعطيو حاسه الشبع وما نعاودوش نجوعوا في ساعه. دونك لو ريجيم salade sans huile avec escalope de poulet sans graisse vous avez tout faux على خاطر c'est vrai que c'est hypocalorique. mais احنا اليوم ما عادش نحكيو على لي ريجيم hypocalorique اللي ما عادش عندهم معنى، نحكيو على ماكله ما تخرجش افراز الانسولين تشبع تخليك تتغذى وما تقعدش معناتها جيعان بين الاوقات. or si tu prends une salade sans huile sans vinaigrette et une escalope de poulet maigre tu vas certainement avoir très faim. donc انا ننصح
باش الزيت يرجع في الأصحنة نتاعنا، خاصة زيت الزيتون. وعطيت بيان سور دي بريسيزيون قبل في الفيديو على شنو انواع الزيت اللي نجموا ناخذوهم اللي هما فيهم فايده للصحه. Par contre, je n'ai rien contre les viandes, même si elles sont légèrement grasses dans la mesure oui ما يخرجوش الانسولين دونك ما يسمنوش. مع العلم وانه اللحم السمين ولا اللي فيه اكثر شحم يسمن وقت اللي يتلاقى هو والمقرونه هو والكسكسي هو والرز. دونك سي با اللحم في حد ذاته اللي هو باش يخرج الانسولين جامي il ne le fera. Mais si dans le même repas باش نلقاو معناتها une viande grasse avec un dessert sucré والا كسكسي ولا مقرونه ولا نواصر باللحم وقتها باش يصير افراز الانسولين بحضور السكريات مش بحضور الدهنيات. Et bien sûr فما لا لوفور دو بيير انا نستعملها ديما في لي ريجيم نتاعي. لا لوفور دو بيير elle a un impact très important sur la baisse d'insuline. على هذاك نعطيها في لي ريجيم سيتادير بخلاف اللي هي عندها منافع للجلده للشعر للظوافر، عندها منافع هي سي لا فيتامين بي لا فيتامين دو جروب بي وتساهم في تنقيص افراز الانسولين. دونك تري انديكي pour le diabétique et pour la personne qui veut perdre du poids. حاجه مهمه برشا ليكزيرسيس فيزيك كيفاش يضعف السبور مش ديريكتومون مي انديريكتومون على خاطر هو ينقص في افراز الانسولين. دونك الحركه الجسديه مهمه برشا وقت اللي نعملوا ريجيم وغير الريجيم على خاطر هي الريغول لا غليسيمي et diminue la sécrétion d'insuline. Et je vais finir par également un détail très important pour moi, c'est le sommeil. Dormir. وعملت فيديو حكيت على النوم كيف شنو معناتها شنو هي العلاقه بين النوم وفقدان الوزن بيسك معناتها النوم هو اساسي برشا بيخلي الانسان ينجم يفقد الميزان الخايب يعني على الشحم اللي كان يرقد في اوقات باهيه معناتها pendant le sommeil réparateur. Il y a beaucoup de sécrétions d'hormones qui sont en faveur de la perte de poids ما يكون افرازهم الا في الليل وقت اللي نكونوا نايمين. Par contre السهارة برشا معناتها أي إنسان يعمل في ريجيم ولو هو قاسي وما يرقدش في الليل ويسهر ويرقد بعد ساعتين ثلاثة نتاع الصباح ينجم ما يلقاش نتيجة على خاطر عنده حاجة ناقصة في بدنه اللي هي النوم اللي هو ضروري. دونك ان شاء الله الفيديو هي كانت حاصله انا حكيت على محسوب كل حاجه حكيت عليها وحدها، لكن اليوم حبيت نعمل لها ان بتي ريزومي بور اكسيليري سورتو الناس اللي يعملوا في ريجيم وقاعدين ضايعين شويه ومش يلقاو في نتائج راضيين بها. دونك اذا كان يشوفوا النصائح هذه نجم تفيدهم.